فحكى لها قصه المفروض ما يحكيهاش، مش عارف حكاها ازاي دي انا، لانها قصه ولاد يعني مش عارف، انا هتكسف اقولها دلوقتي. بيقول لك حكى لها قصه اوديب ملكا، ما اعرفش حكى لها ازاي. اوديب ده دوروا انتوا على قصته، هو اتجوز امه فما اعرفش هو حكاها ازاي، وخلف من امه بنت. دي اسطوره يا اولاد في الالياذه والاوديسه، الاساطير.